السلام عليكم خاوتي العزاز، معكم لامين من جديد. اليوم جبنا لكم هاد الفولكس فاجن تايغو، حاجة نقية ونظيفه جديدة خاوتي. هذا راهو 2022 ماشي 44000 كيلومتر. نعملوا دوره على ال carrosserie خاوتي كالعادة، حاجة ما شاء الله. يجي radar de stationnement هنايا، caméra de recul، اجونطا شابه ما شاء الله، فيه les barres de toit من الفوقا و les feux LED avant arrière خاوتي. هاك يجي stationnement aide stationnement à l'avant ثاني، caméra frontale. نعملو دوره على l'intérieur خاوتي. هذا يجي 4 vitres électriques، rétro électrique، rabattable، condamnation، éclairage automatique، volant multifonction، régulateur de vitesse، cockpit digital في ال nouveau، tablette الكبيرة، دير GPS، clim automate، clim manuelle، هاي la clim هنايا، boîte six vitesses. هذا خاطر يجي 1.0 لا 110، ماشي 95 لا 110. caméra de recul ها هي، ها عامر ب les options خاوتي. هذا راه disponible عندنا هنا في بوردو، accoudoir central. الصالون تاعو نقي بزاف بزاف خاوتي، حاجة جديدة ما مشاتش، حاجة في l'allemand. عندنا دوره من l'arrière، vitres électriques، ها الصالون تاعو جديد جديد من l'arrière خاوتي. voilà حاجة نقية. نزيدو نشوفو ال coffre تاعو، ها خاوتي حاجة ما شاء الله. نعملو دوره على ال coffre وفيه roue de secours خاوتي. هذا ماشي ال kit compresseur، فيه roue de secours. هذا خاوتي راهو disponible عندنا هنا في بوردو. promotion تاع ال vacances، راح نقفلوا vacances، ما بقناش quelques jours ان شاء الله ونقفلوا ونعاودوا نحلوا في سبتمبر خاوتي. هذه راهي ال promotion اللي راهو disponible، مرحبا به خاوتي. رانا جبنا لكم فيها ال promotion، فيها الكليو، فيها سكودا فابيا، فيها التايغو، فيها سيات ليون في ال boîte auto، فيها كليو وحده خلاف هاي هنايا. دوك ندير لكم promotion بالوحدة، فيها تويوتا ايغو، وفيها C5 Aircross خاوتي. des prix راكم ما صراوش هادو خاوتي، prix تاع ال vacances هادو. رانا راح نقفلوا، سما اللي راه واجد يجي يسلك يهز. الطوموبيلات هادو راهم واجدين بهم بكوارتهم، راهي promotion تاع ال vacances. من بعد ندخلوا في سبتمبر حاجة جديدة خاوتي. رانا في الكليو Intense هذه 2021، المشية 55000 كيلومتر خاوتي. هذه راهي كانت ب 13000 اورو، اليوم ماهيش 12009 وماهيش 12008، نخليها لكم ب 12500 اورو خاوتي. 12500 اورو. هاهي تجيب بال caméra de recul، بال rabattable، الجونتا الشابة، ال mains libres خاوتي. راهم يبيع لكم فيها الزام دركا بال prix هذا. هاهي 4 vitres électriques خاوتي، 12500 اورو. هذه ما تهضروش معايا les prix، هذه 2500 اورو خاوتي. عندنا الفابيا 2023 15000 كيلومتر، جديدة هذه خاوتي، جديدة خلاص. هاهي الفابيا 2023 ماشي غير 15000 كيلومتر خاوتي. هذه راني نخليها لكم ب 14200 اورو، 14200 اورو خاوتي. هاي واللي راه واجد يجي مرحبا به، نزيدو نساعدو حاجة خفيفة. هاي خاوتي 15000 كيلومتر، طابلات الكبيرة، la clim، boîte 5 خاوتي. هادو راهم disponibles عندنا هنايا. عندنا التايغو 2022 44000 كيلومتر خاوتي. ها حاجة نقية بزاف بزاف هذا خاوتي، ها disponible عندنا هذا في ال promotion. هذا خاوتي كنا نحسبوا فيه ب 17، شوفوا ما نحسب لكمش ب 16200 16008 و 16009، نحسب لكم ب 16005 من الاخر 16500 خاوتي. ها 16500 اورو، rabattable، cockpit digital، boîte 6، طابلات الكبيرة، caméra de recul، حاجة ما شاء الله. 16500 اورو خاوتي. ها la promotion تاع اليوم. سيات ليون خاوتي، سيات ليون boîte auto، هذه boîte automatique 2022 ماشية 120000 كيلومتر خاوتي. هذه نحسبها لكم ب 15009، 15900 ال prix تاع ال manuel. ها cockpit digital، طابلات الكبيرة، اوتوماتيك. اتقلش زوالي، ها يا خويا تقلشي. ها يا خاوتي، هاي caméra de recul هنايا، 15900 اورو خاوتي. ها كانت 16900، راهي ب 15900. ال Clio خاوتي، ال Clio تاع الطابلات الكبيرة هذه عامرة من كل شيء، les options كاع فيها، ما كانش حاجة ما فيهاش، خصها غير ال toit خاوتي. هذه عامرة بكل شيء les options. هاي كانت 13400، هذه كانت 13400، نحسبوها لكم هذه شحال نحسبوها لكم؟ هيا 13000، لا لا، نحسبوها لكم 2800. هاي خاوتي 2800 من التالي 2800 خاوتي. هادو راهم disponibles هنا عندنا في الكراج حتى نهار السبت ان شاء الله. اللي راه واجد بغى يجي اليوم، بغى يجي غدوه، مرحبا، عيطوا لنا نشوفوا برك les disponibilités. تويوتا، هاي تويوتا خاوتي، تويوتا هذه كانت ب 9900، نحسبوها لكم ب 9600، لا لا، 9500، 9500 خاوتي، 9500 اورو. اضرب تويوتا خويا، هاي تويوتا في البلاد هذه، والله ماني شافي 21 ولا 22، المهم مش ماشي خلاص 25000 كيلومتر خاوتي. هاي هذه راهي disponible البلاد، هادو كاع البلاد. C5، C5 Aircross الكبر ما شاء الله، حاجة ما شاء الله خاوتي. هذا كان ب 14900، هيا نحسب لكم 14500، لا نحسب لكم 14300، لا نقول لكم خاوتي شحال نحسبوه، نحسبوه 14 من الاخر. هيا من الاخر اخويا، هيا ضربه زوالي، هي 14000 اورو. شوف ما شاء الله الكبر والبهاء والشقا خاوتي، ها هو 14000 اورو، vitres surteintées à l'arrière. هيا خاوتي هادو راهم disponibles عندنا هنا في بوردو، هيا مرحبا بكم. اليوم جبنا لكم هذا رونو اركانا، رونو اركانا خاوتي، حاجة ما شاء الله. دوك نعملوا دوره على ال carrosserie. هذا خاوتي يجي بال phare هكذا معمر، الجونطه شابه ما شاء الله، فيها bi-ton في ال gris وفي ال noir، و la couleur تاعو عجبتني بزاف. هذا خاوتي شريته vraiment destiné للبلاد direct خاوتي. هذا رانا في الموتور 1.6 4 cylindres hybride essence، direction البلاد ان شاء الله. les vitres arrière surteintées. هاي دورة على ال carrosserie خاوتي، حاجة coupé كيما البي ام X6 ولا حاجة ما شاء الله محبوبه بزاف في الجزائر. نعملوا دوره l'intérieur. هذا خاوتي يجي بال kit main libre، فيه l'angle mort هنايا، يجي quatre vitres électriques، rétro électrique، فيه ال rabattable هنايا. ها هو ال finition تاعو كيف دايرة خاوتي، affranchissement de la ligne، فيه ال cockpit digital، volant multifonction، boîte automatique، clim automatique، double USB، écran tactile GPS. voilà خاوتي هذا راهو disponible عندنا هنا في بوردو. يجي frein à main automatique، démarrage bouton. عندنا les deux cartes تاعو هنايا disponibles، ال rangement هنايا، accoudoir central، حاجة نقية بزاف خاوتي. ها واش الصالون تاعو من الداخل، نزيدو نشوفو من l'arrière. Oui les sièges électriques، ها خاوتي les sièges تاعو électriques، يعني حاجة finition ما شاء الله. Vitres arrière électriques. ها الصالون تاعو خاوتي، هذا double USB باش تشارجيو التليفون من l'arrière للدراري ولا اللي راكب معاكم. نعملو دوره على ال coffre تاعنا، يجي caméra de recul bien sûr، ونعملو دوره على ال coffre. حاجة ما شاء الله، فيه ليستا كبير ما شاء الله، عنده une belle coupe. هاو double coffre، فيه ال compresseur تاعو disponible. هذا خاوتي راهو disponible عندنا هنا في بوردو. كيما قلت لكم موتور 1.6 4 cylindres hybride essence، يديفلوبي 145 chevaux، حاجة puissante قوية، اللي عنده العقبة لا لا عالي ما شاء الله، ونقاوه نقي. هذا خاوتي راهو disponible عندنا هنا في بوردو، وال prix حيكون عندكم prix شباب ما صراش خاوتي، prix هايل. السلام عليكم.